شريط الأنباء. الجزائريون يدخلون العام الجديد بجمهورية جديدة، وبنيلا المواطنون يتطلعون لغد أفضل للبلاد والعباد. المواطنون بمختلف البلديات ينتظرون الإفراج عن قوائم السكن الاجتماعي. ولميلا يطمئن مواطني بلدية تسدان حدادة بالتكفل بانشغالاتهم. أزيد من 3 ملايير سنتيم لإنجاز التهيئة الحضرية ببلدية رواشد. احتراق بيت بلاستيكي به قرابة 6000 كتكوت بمشتى فوة بواد العثمانية. الحكم على رجل الأعمال يسعد ربراب ب18 شهرا حبسا، منها 6 أشهر نافذة وغرامة مالية تفوق المليار. في الثقافة، الجمهور الميلي يستحسن فعاليات ليالي الملوف، والموعد سهرة اليوم مع الفرقة النموذجية للملوف لولاية قلمة وجمعية النور لميلا. والصالون الوطني للصورة الفوتوغرافية يختتم اليوم مع الإعلان عن الفائزين في هذه الطبعة. في الرياضة، مباريات بطولة الجهوي الأول تستكمل اليوم، وفيها شباب رجاس يستضيف وداد رمضان جمال. ترجي تجنانت ينزل ضيفا على هنشير تمغنية. ختام شريط الأنباء. تقبلوا تحياتي مريم حسان الهشيلي، كل عام وأنتم بألف خير، إلى اللقاء.